هلا ومساء الخير، مساء الحب والجمال والسعادة وكل الأشياء الحلوة على عيونكم الحلوة يا جميلاتي ويا أصدقائي الحلوين. اليوم أنا حطيت ميك اب، ما أدري إذا حلو أو لا، وهم انطوني ملاحظاتكم. أنا أتقبل النقد الإيجابي وحتى السلبي، إذا فادني أخذ منه شوي. شلونكم؟ سويتوا اليوم؟ شكو ماكو؟ إن شاء الله يكون يومكم حلو. والله أني اليوم يومي كلش كلش حلو، طاقتي عالية ما أعرف ليش. وين رايحة؟ رايحة لي دكتور محمد، مركز سمارة، الجراند سمارة. أشوف العروسات الجميلات اللي راح يطلعون من الجراند اليوم، وراح يكون كل شيء مجانا لهم، فحبيت أشارككم بهاي الفرحة وأروح. فراح نسوي tour اليوم، آخذكم وياي. مبادرة جميلة بصراحة من دكتور محمد، أتمنى يعني أغلب السناتر يسوون عروض للمتابعات. أتمنى يعني يسووا لهم مثلا هسه مو free، بس على الأقل يسووا لهم فد خصومات حلوة حتى الكل يقدرون يستمتعون ويتونسون ويهندسون نفسهم ويجملون روحهم أكثر وأكثر. وعليكم بألف عافية حبيباتي. اليوم كل وحدة زواجها ألف مبروك، وإن شاء الله يا ربي السعادة لروحك ولقلبك. واليوم 19 بالشهر، طبعا دخلت بالشهر التاسع، أول يوم اللي بالشهر التاسع، فالله يسهل لي إن شاء الله الأيام الجاية آخذ لي من التاسع 15 يوم هيجي وأجيب مثلنا يعني بالضبط. وها هي والله التسهيل من رب العالمين. حبيباتي سود علي ابو نايد تصير عنده حاله، خلي احكي لكم اياها. ديت شهالي كل الاكلات الطيبة وهو ما يقدر ياكل لان مسوي diet، فجاب لي هذا ال long chips، شوفوه يجنن. جربته من يومين، قلت له جيب لي كرتون كله، جاب لي الباكيت بيه عده، wow، عده اطعم. هذا بالكاتشب، هذا بالجبن، شوفوا اشكال بيحب قلبك ومشتهى. وين ما تشوفي او تشوفه، ما اعرف ليش اخاطب البنات يعني دائما تاخذوه لان كلش طيب بصراحة. هاي الهبة الجديدة مو؟ هذا يخبط بس ريحته شلون طيبة، لذيذ، ريحته مو شهية، كاتشب كلش كلش طيب. خلي ما ادري اذا واضح لكم هيك شكله، اعتقد متوفر بهواي سوبر ماركت، صح؟ موجود. لذيذ والله، الله يعافيك. قرمش مو؟ شوفوا وين. وهذا بالطماطة كلش طيب بنات، شوفوه لذيذ والله. باعوه حتى وين ما تشوفوه تاخذوه، جربوه قولوا لي. باعوه okay، كلش كلش طيب. سامكم العافية. يلا مو قمت اسلك عاد. هسه اخذ لكم صورة له. نم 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 نم. كاسة لبن يرادلك ويا لبن، ومسلسل مال هذا الجديد نشوفه التركي، سليتو، لا سيلي شو اسمه؟ سليتو، سليتو ما ادري، مو اي طاسة لبن وتحطين، لا تجيبين كل الاطعام يمك. حلو. لان 8 اكو وحده بالباربيكيو، يا يابا نم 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 نم. موت على فكرة، حتى ناي حبته. انا ما كنت احب الشبس، بس لانه ناي تحب الشبس دائما نجيب لها نجيب. هذا يجنن كلش حلو. 20 حلقة اللي قدام. حجيب لك واحد بالاعشاب، يبو اعشاب وبصل وثوم. والله بالقران يقتل كتل. حلو. لذيذ. اذا تشوفون جمال لون الشعر والقران لا حيل مو بالشعر بس يخبل والله، اللون يجلط. حلو حلو والله حلو. خلوني الح يعني ترى عادي. فهد شو مضايقك حبيبي؟ لا حبيبي راح عبالي okay.